السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا أهلا إخواني أخواتي، ألف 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 مبروك للمنتخب المغربي. اليوم بهذه المناسبة غادي ندير واحد الحلوة مغربية وبالراية والعلم المغربي. لهذه الحلوة غادي نحتاج إن شاء الله ثلاث بيضات، وواحد نص كاس ديال السكر، وواحد ربع كاس ديال الحليب، وواحد هاد الكاس هاد الزيت غادي ندير غير النص ديالو ماشي كامل، واحد الفانيلا، واحد ال baking powder، واحد القبيصه ديال الملح، وكذلك هنا عندي 5 المعالق ديال الطحين، انا عبرتهم بالمعلقه بهذه. بالنسبة للكريمه غادي نحتاج ال crème chantilly او لهاد الملونات او لهاد الاشياء اللي غادي نزوقوا بها الكيكه ديالنا، crème chantilly وهاد الكريمة كذلك. تابعوا معايا حتى النهاية. اول حاجة لان هاد الكيكه بسرعة خصنا نديروها في الفرن، غادي نغلف هاد القالب بالورق. درت الورقة الدائريه في الوسط، وكذلك غادي ندير في الجوانب باش الا طلعت لي الكيكه ربما تطلع وباش ما تفوتش، وباش منين نجي نفتحها غادي تكون، لان العجينة او غادي تكون هشيشه بزاف، so منين غادي نجيو نحلوها غادي عفوا غادي تلصق ليا ولا شي حاجة. لهذا غادي ندير الورق باش نحافظ على، لان انا غرضي بها يكون القالب مزيان. هنا كنحاول نلصق، لان هنا صار عندي قطعتين من الورق غادي نقطع نلصقهم هكا غير من جوانب الزبدة. بالنسبة لاخواتي من الاحسن الورق اللي كنديروا له نخبزوا فيه من الاحسن ما ندهنوش نهائيا باي مادة دهنية، لان غادي يجيب لي واحد الريحة ماشي زوينة هو بوحدو من غير دهن. ولكن هنا دهنتهم غير باش يتلصقوا لي هذوك القطعتين على هذا الشكل اللي كتشوفوا. ومن بعد غادي نكمل كما غادي تشاهدوا معايا باقي الوصفة. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناسها نخوة وطرافة، ناسها نخوة وطرافة، وكرمهم شيع معروف. شحال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. البلدان يا جنة على حد الشوف، أرض كريمة ضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا قرة العيان والشمس ضوات عليها، عروسة ما بين الشطآن وتغني الجبال عليها. بلادي يا قرة العيان والشمس ضوات عليها، عروسة ما بين الشطآن وتغني الجبال عليها. يلي هارب من الأحزان زور بلادنا تتعافى، زور بلادنا تتعافى، طبيعة ودوال الإنسان واللي شرب لها يتشافى، اللي شرب لها يتعافى. يلي هارب من الأحزان زور بلادنا تتعافى، زور بلادنا تتعافى، طبيعة ودوال الإنسان واللي شرب لها يتعافى، واللي شرب لها يتشافى. بلادنا يا دار السلوان، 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 يا شربان النبع الصافا. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على. حد الشوف، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها ناطق بحروف، ناسها نخوة وظرافة. ناسها ندوة وظرافة وجمالها شايع معروف. شحال يا بلادي ولاف. واللي سال يجي ويشوف. الله الله الله. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناسها نخوة وظرافة، ناسها نخوة وظرافة وكرمهم شيع معروف. شحال يا بلادي واللافة، واللي ساد يجي ويشوف. البلدان يا جنة على حد الشوف، أرض كريمة وضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا قرة العيان والشمس ضوات عليها، عروسة ما بين الشطآن وتغني الجبال عليها. بلادي يا قرة العيان والشمس ضوات عليها، عروسة ما بين الشطآن وتغني الجبال عليها. يلي هارب من الأحزان زور بلادنا تتعافى، نور بلادنا تتعافى. طبيعة ودواء للإنسان واللي شربناها يتشافى، اللي شرب ما يتعافى. يلي هرب من الأحزان زور بلادنا تتعافى، نور بلادنا تتعافى. طبيعة ودواء للإنسان واللي شربناها يتعافى، اللي شرب ما يتشافى. بلادنا يا دار السلوان، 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 يا شربة من نبع الصفا. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة ضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة وضيافة وجمالها ناطق بحروف، ناسها نخوة وظرافة. ناسها ندوة وظرافة وجمالها شايع معروف. شحال يا بلادي ولاف. واللي سال يجي ويشوف. يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، أرض كريمة ضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف.